ولا اخي مولوع ولا عليه مع راسك. خوش علاش درنا لكم هذا الفيديو اليوم؟ تبارك الله كما تتشوفوا السجينه كاملة ها انتم قدامكم نيطوايه والمعلومات مع الاصدقاء. راه كاين شي معلومات تناخذوهم وتنزيدو نشاركوهم معكم. وحنا غادي ان شاء الله تنبنيو السلالة هذا العام هذا ديالنا ان شاء الله. نهضروا على بعض الناس اللي تيبغيو يديروا حميمات وتيبقى بنادم تيشري الحمام بزاف وهي ما خداماش الخوت. فوقاش غتشري حمام بزاف؟ هي مثلا الا كنتي ما غاديش تنتج غتبقى غير تشري وتحط وتبقى تولع فيهم. اما الا كنتي باغي تنضج راه خصك تشري واحد 4 د البياسات الا قويتي، 4 د البياسات الا قويتي. ولا كان الحمام غالي شي ماركة مزيانه راه هي 2 كره وانتي وزايده كافيين وارا ما تخرج بهم. دابا تبارك الله الخوت انا اللهم بارك والله يسخر ليه. المهم الفريقات اللي تباعوا ما غاديش نهضروا عليهم، تقريبا شي 20 شنبور اللي تباع فهمتي، وكلهم فيهم دم واعر قسما بالله، كلهم فيهم دم واعر. وحتى شي كوبلات كانوا عندي كبار حتى هما بعتهم. علاش؟ بقيت تنميز فهمتيني، تنميز الحميمات اللي نخدم عليهم تيطيروا مزيان تيعجبوني. ودوك اللي تباعوا الخوت قسما بالله شي كابينو شي سحابه شي حاجة واعر وسخيت بهم. واخا ما سخيت بهم في الاول المهم سخيت بهم وبعتهم. علاش؟ يعني مازال نولي نعوض عاوتاني ان شاء الله فهمتي. شي 20 شنبور اللي تباعت. هي الخوت بالنسبة للناس اللي هكايا غيبيع شنيبرات يحاول يبقى يجمع فلوسهم، ما يديرش بحالي انا تنمشي تنجيب لهم ماكله تنزيدها لعيبات في السجنه فهمتي، تنديباني بها مرة مع تنخسرو من جيبنا عليهم بعد الخطرة. الله يحسن العوان للموالد. زيد بهاد الغلا ديال الاسعار بهاد الروينه حتى بنادم ما تيعرفش. اما بحال دابا ديك البوطه مزيوده فيها 10 دراهم كاين اللي مسكن ديك 500 درهم والله ما شدها. انا والله ما شديتها، وداك الدعم الاول كورونا والله ما شديته، ومن صحاب الضمان الاجتماعي عييت ما ندفع والو. راكم يديروا عقليتي انا والله اخوتي ديك البوطه شي دارت 10 دراهم ما يحركها حتى واحد، وما تغوت ما تبان في التيك توك. راه كاين شي ناس الله يهديهم عزيز عليهم الاشهار وعزيز عليهم باش يديروا الفيديوهات. وحبسها سيدي فهمتيني، حبسها ما تبقاش تخسر عليا التفاهة. صافي بوطاجاتك غالية خليها تمايا، خليها له في راسو صافي، وخدم على راسك بالفاخر. حتى غيضربوا الفكر غيبقاو جا بوطا ما تتخرجش زطا عليه غادي ينقصوا منها. بنادم تيبقى يشري واحد الحاجة وهما تيزيدوا يدسروا. راه من الاول نهار الاول تيموت المش. دابا الخوت راه المواطن المغربي غاظهروا للعصا ويتفرج، راه ما كاينش. النهار الاول فاش زاد الزيت وزادوا في العالم الرياضي وبنادم ما هضرش صافي. اما دابا بقى لك ما تهضر. المهم هذا هو الموضوع ديالنا. ايه هاد الغلا زايد في هاد الشيء هذا، تتبغي تزيد شي حاجة تتشوف الغلا بزاف ما تتزعمش. الله يحسن العوان. المهم 2 كوبلات الخوت ولا 3 كيما قلنا تتبني بهم سلالة وتتصبر فهمتيني. راه واخا يكون الخنيسيات top راه كاين بعض الناس تيبقاو يهضروا غير تيخرفوا. شي وحدين كبروا وشرفوا باقا تيخرفوا في الخوا القاوي. كبرتي وشرفتي حيد اصاحبي، خلي الناس تولى فهمتي، تولى ما تبقاش تضايق عباد الله فهمتي. المهم كوبلات الخنيسي كيما كانوا خصك تصبر اخويا فهمتي، ضروري تصبر على البياس. غتلقى بياس مليح ويعطيك الناقص فهمتي، واخا داك الناقص راه كاين الموالع تيخدموا بداك الناقص احسن من ديك المزيان. المهم الا عرفتي تخدم وتخدم الحمام فهمتي، تخدم وتخدم مزيان راه غطيح في النتيجة وراه غادي تنضج وتقدر تستثمر كاع. انا راه 20 طير اللي بعت والله لا 20 ومازال الان تبان شي ضريبة عندي ما يدار تبارك الله فهمتي. والله لا عندي ما يدار، عندي نقدر نخرج بياسات كاين اللهم لك الحمد الخير موجود وباقي خدامين الخوت. انا نوريكم واحد الطريق في البلاصة ها انتم الخوت. يعني هذا مسكين هذا الفريخ هذا هو اللي خرج ليا من واحد البيضات. ها هو باين تبارك الله مشيوه، صاب تكون مشيوه، باقي خصو واحد شوية ويكبر. صاب يكون مشيوه الخوت، بغيتو يكون مشيوه يعني الاخوان بنادم ما يبقاش يعمر عليه بزاف وقوه غير الامراض والحمام من لهنا والحمام من لهنا والحمام مجهول، حمام ملقط، ما تتعرف السلالة شنو تقبض وشنو تشد وشنو تخرج وشنو تبارك الله. فاش تدير واحد الربعه د الكوبلات مزيانين، انا ولا كانوا عندي جوج كوبلات، وانا تبارك الله وانا داك واحد ال blanco خرجت منهم واحد النتيوه واعرة هذا العام هذا، والله لا نتيوه واعرة غنولعكم فيها ان شاء الله. وخرجت منهم واحد الذكير تبارك الله حتى هو واعر، راه خدمت به هذا العام، عندي وليدات تيطيروا واعرين. وواحد عزي عاوتاني هو واحد الزرقاء، راه خرجت منهم تفريخات ناضين، فهمتيني، فريخات والله لا تبارك الله تيطيروا في مستوى ومختلفين بزاف في الالوان، فهمتيني، اللون ديالهم مختلف بزاف. كنت تبازي على اللوان تنقول نشري هذا اللون ونشري هذا اللون ونشري هذا اللون، ولا والله لا تخدم اللوانات غير عندك، شتي اللون اللي بغيتيه تخدمو عندك. هي خصك تصبر، الحمام يكون مدوش، الحمام يكون نقي واكل مزيان، ما تهملوش الحمام بماكله وحده، ديما تخيليطه مزيانه، ولا الامور غادية تمشي على خير وبخير. والله يسخر الخوت والله يبارك لجميع الموالع. ها انتم الحمام راه تيطيح، هادي راه صبغناها الخوت. ونوصيكم ما تقلوش عليكم في الولاعه بزاف، وبنادم يعرف يتعامل مع الحميمات. يعني بنادم دابا في الحال سخون، يعني ضرب واحد الضريبات وحبس، ضربت فريقه وخليه الجويجه ترتاح، يعني مازال في البرد ماشي مشكل، في البرد راه تيصبر الحمام وهذا، ولكن في الصيف الحمام راه تياكلها مع تتكون داخله البداله، وما تتعرف انت فوقاش البداله غادي تقبض فيه، وتتبقى غير تتخبط. ها انتم هاد السجينه راه صبغناها الخوت، هادي مازال، هادي راه تقريبا بقات خاصة غير ال voyageur، شوية غنحيد ال voyageur من هنا الخوت وغندير له شي بلايصه على برا مقابله مع الشمس ان شاء الله، وهذيك البلاصة الفوق غتكون شي ring مزيان ان شاء الله، تكون شي بلاصة شي ring غندير فيها ring كامل من الراس حتى للراس، وفي نفس الوقت غادي ندير شي لعيبات مرة مرة نبقى نسيباري فيه. وهذا هو اللي كاين اخوتي، الولاعه راه ما محدوداش، والله يسخر لكل واحد. وراه الولاعه دابا ديال هذا الوقت هذا لا بغيتي دير داكشي زوين راه تطلاب شوية د المخسور، تطلاب شوية د الوقت بزاف، يعني ماشي سهلة باش تطلع سجنه وحمام زوين، les accessoires زوينين، يعني كاين شوية د المخسور الدراري. والله يسخر لكل واحد صغير وكبير. داك الخل ديال البارحة الخوت راه واعر، طوليان يمين واعر، خل ديال التفاح، يعني موراه درنا طوليان يمين شي شوية، ايه شي شوية هو مزيان، ماشي بحال داك ديال البيطاري ما مجهدش بزاف. ودرنا لهم شوية ديال الماكلة مزيانه كما تتشوفوا، ها انتوما تخليطه فيها الزرع، sorgho، كرسانه، بوزغيبه، الروز، الريعه، الذرة، الذرة بيضاء، كاردي، كلشي كاين هنايا. شي شوية ديال بروباكميل، ها انتوما نوريكم اللعيبات ديما يكونوا عندكم هذا، ها انتوما ها هو بروباكميل، هو هذا هو الاخر، هذا خل ديال التفاح، هذا راه وريته لكم البارح، هذا الدواء ديال الفلاجين وديك ديال الكساح، هذه زويته بلديه، او هذا بايغو، ها هو طولياني، ها طوليامين، هذا هو طوليامين. ها انتوما راه ضربت فيه شوية، غتيدي الخوت، فهمتوني. هاد اللعيبات هادو ضروري يكونوا عندكم. وهاد الشيء اللي كاين الخوت، بنادم يبريباري السجينه ديالو، ال voyageur مسيباري، فهمتوني الخوت، ها ال voyageur مسيباري كما تتشوفوا، شي وحدين راني مخليهم ملاقين، ما عرفتش شي حاجة ما تتجي في ضربها الخوت، غير الموت اللي تتجي في ضربها. هانتوما الكرات الحميمات اللي طلقنا، ما نولعكم في هاد النسيوه اللي قلت لكم خرجت عندي هاد العام هذا، اللهم بارك. انا نجبدها لكم هي وواحد خوها. وهادشي تيتشابهو تبارك الله، ضاربين البكتيريا النافعة وزريعة الكيف، اللهم بارك، معرقينها مع راسهم. مليحة الخوت. الشيء باش نقول لكم، بنادم ديما يلعب على جوج كوبلات ويخرج منهم باش تيخرج لك الحمام هكا تيتشابه. شتي هادي راه اختو من والديه، يعني بامكاني نلاقيها معاه. وعندي عاوتاني خوتهم غير من امهم، وعندي خوتهم غير من باهم، عندي خوتها غير من باها وخوتها غير من امها، وعندي دابا عاوتاني خوتها من اختها وباها. يعني السلالة خصك تعرف كيفاش تخدمها. اللهم بارك. شتي الخوت، شتي، اللهم بارك، خوت هادو الزين، هذا هو الزين.